هاي بنات، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اشتقت لكم. صار مشتري شغله جديدة وفرحانه بيها، انه صار هو يعني مخططه اشتريها بس ما تصير كل مره. اشتريت موبايل. انا موبايل الاغلبية يمكن يعرفوني اصور بيه، عندي ايفون 6 دقه قديمة وذاكرته 16، وانا احب اصور، يعني تخيلوا. انا بحط هيك فديت حبيبي اسود. ها، والاهم من هذا كله انا كنت محرومة من الذاكره، قلت لكم 16 ذاك ذاكرته، هذا اخذته 256، راح اسبح بيه. اي مامي، شكله كلش حلو، جنن، راد للشحن. حبيت موبايلي الجديد. شعور حلو، من 5 سنين مسوي هاي الحركة، فكلش حلو. بالعافية علي، بالعافية.